المطر هذا نعمة من الله عز وجل، وقد شرع فيه العديد من الأحكام، ومن أجلها الدعاء، فيستحب الدعاء عند تأخر القطر. ومر معنا في كتاب الاستسقاء أن الاستسقاء له 3 صيغ: في مطلق الدعاء في السجود وفي غيره، وفي خطبة الجمعة وله صفة معينة، وفي الصلاة المشروعة بهيئتها المعروفة. والاستسقاء هو طلب الدعاء، أفضله كما قال علماؤنا أن تأتي بالوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم، وله صيغ كثيرة.